عليكم. اعذروني انا قصيت شعري، ما سويت لكم حارة مقرمشة. تردون بالكاكاو تاكلون يو بيا كاكاو، حطينا عليه شي صوصات حلو لذيذة جدا جدا، رائعة روعة. وانا من زمان هم ما مسوي اكلات، انتم بعد ما شايفيني كل ساعة طلعتوني باليوتيوب شي قضية، بعد ما نروح خاف تحسدوني، بعد لين خاف تشوفون شعر مقصوص تحسدوني. بعد هاي الأكلة سويتها لكم، حلوة لذيذة طعمها رائع. اتنقل على شكر هذا على الشيرة حلوة، وأنا قدمتها لكم حلوة لذيذة. إذا وديها لكم ذقتوها، إذا قلت حلوة أسوي لكم واحدة ثانية، إذا قلت ما هي حلوة بعد ما أسوي لكم. هاي مقرمشة حلوة تخبل، يو يسوي مثلها ما حد، بس أنا وبس، والباقي كله بالزبالة، ما حد يعرف يسوي أكلات. يلا باي، معاكم مطبخ سارة وألف عافية.